الاخوان، خاصك تعرف الا كنتي من الناس اللي هما سخيين بزاف وميزك الله عز وجل بالسخاء، خاصك تعرف واحد اربعة د الحوايج ربما انت اصلا ما عارف عليهم حتى شي حاجة وغافل عليهم. الحاجة الاولى الا وهي انك مرضي مع الله عز وجل، حيث ماشي سهل انك تكون سخي، وهذا دليل على ان الله عز وجل يحبك. هذه واحد. والحاجة الثانية، ما عمر الفقر غادي يلقى لك طريق مهما كنتي مخصوص ومهما انك عطيتي ونفقتي، ما عمرك غادي تخاف من الفقر، وما تسولنيش علاش. والحاجة الثالثة هي ما عمر شي مصيبة وما عمر شي مرض فتك غادي يجيك نهائيا، وديما غادي تكون في صحتك بحال الحصان. وسبحان الله العظيم، كل ما كتطلع في l'âge كل ما كتزيد صغار. وسبحان الله، الله عز وجل كيعطيك واحد النوع ديال الجمال، اي انسان تعرف عليك ولا شافك كتكون سبحان الله كيبغيك، مقبول من عند الله عز وجل، هذه بدون نقاش. والحاجة الرابعة.